السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا اليوم درس لتعليم الآباء والأمهات سلسلة الدروس لدعم الأسرة والمختصين من قناة مستشار تعليم. من فضلكم الاشتراك في القناة وشير الفيديو حتى يستفاد أكبر عدد من المشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم، حضوركم يشرفنا. صوت حرف الدال. قولوا مرحبا يا حرف الدال. أهلا بك يا حرف الدال. يا ترى ماذا سنتعلم اليوم؟ هيا نتعرف معا ونكتشف كلمات تبدأ بحرف الدال من خلال قصة رحلة دانا. وقت القصة. قصة رحلة دانا. هذه دانا الجميلة، تحب دانا الذهاب إلى الغابة لمشاهدة الحيوانات. في يوم من الأيام قررت الركوب على دراجة هوائية والذهاب إلى الغابة. وصلت دانا الغابة فسمعت صوتا كوكو كوكو. قالت دانا أسمع صوت ديك. شاهدت من بعيد ديك ودجاجة. عندما دخلت دانا الغابة شاهدت شيئا صغيرا يتحرك في حفرة الأرض. أخرجت دانا العدسة وشاهدت دودة صغيرة. أكملت دانا سيرها، وبينما هي تمشي شاهدت شيئا كبيرا يمشي في الغابة لونه بني. فخافت دانا واختبأت خلف الشجرة. كان هناك دب كبير في الغابة. اذكر الكلمات التي وردت في القصة التي تبدأ بحرف الدال. دب، دانا، دجاجة. اذكر الكلمات التي وردت في القصة التي تبدأ بحرف الدال. ديك، دودة، دراجة. كيف هو صوت حرف الدال؟ هيا نقول معا د د د. من يعطيني كلمات تبدأ بصوت حرف الدال؟ دراجة، دودة، درهم، ديك، دجاجة، دلة، دب. ما رأيكم أن نقوم بفتح الصندوق لكي نتعرف على شكل حرفنا لهذا الأسبوع؟ مهارة الكتابة. شاهد القلم. هيا نمسك القلم مسكة صحيحة ونحاول كتابة حرف الدال. يا ترى كيف نكتب حرف الدال؟ نكتب حرف الدال من الأعلى إلى الأسفل ومن اليمين إلى اليسار.
لنشكل معا حرف الدال من خلال المواد المتوفرة لدينا: الصلصال، الألعاب، أوراق الشجر، الحصى. اوجد حرف الدال. ساعد داليا في اختيار الكيس الذي يحتوي على حرف الدال لتضع الهدية بداخله. أي الكلمتين تبدأ بصوت حرف الدال؟ دولفين، جمل. أي الكلمتين تبدأ بصوت حرف الدال؟ دولفين، جمل. مرر القلم على حرف الدال لكتابته بطريقة صحيحة. ابحث عن حرف الدال وضع حوله دائرة. ضع دائرة حول الأشياء التي تبدأ بحرف الدال. بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح المندوس: دلة، درهم، ديك، دجاجة. ابحث عن حرف الدال في الكلمات ثم ضع عليه دائرة: دب، يد، هدية، بدلة، دلة. سمي الصور التي تبدأ بحرف الدال ووصلها بالحرف. جملة الأسبوع لحرف الدال: دلة، دانة، جديدة. متعكم الله بالصحة والعافية. مع تحياتي لكم. متعكم الله بالصحة والعافية. مع تحياتي لكم، وسوف نلقاكم في فيديو آخر بإذن الله. هنا انتهى معنا الدرس ونتمنى الاستفادة للجميع. شكرا لكم على تفاعلكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليوصل لكم كل جديد. كان معكم دكتورة عفاف عيسى.